هاي شنو عيني الدكتور؟ قول يلا، صدق كذب من عالم شوية ثقل. لابس برتقالي، ايش طالع اليوم؟ فيتامين سي؟ لا، برتقال. ها، غير تخبل، حلويات. شنو هالجمال حبيبي؟ جمالك هذا اكيد دكتور. تموت، شنو هالجمال؟ جمالك يا الليمون. صدق فيتامين سي. انا ليمون؟ انت ليمون. انت برتقال. موز. انت شوف يا البربوق، هسه الموز ايش دخله بالنص؟ ها، ايش دخل الموز بالنص؟ تموتين على الموز، ما تقعدين راحة. هو ليمون وانت برتقال، الموز ايش دخله بالنص؟ ما عابنك بربوق وما تقعدين راحة. مريم، اليوم لما هيك تطلعي بالمراية، شو بتشوفي بحالك؟ طهارة. شلون بعد عمك؟ شو تشوفين؟ طهارة. بحس أنا إنسان كتير نظيف، كتير pure. اي لا، حقك حقك حقك، والله ما شاء الله حقك، لان الطهارة اللي عندك مو طبيعية. اي حقك تتباهين بالطهارة اللي عندك، اي مو طهارة ضيم. والله العظيم عيد ميلادي وما عندي اصلا حتى مجال ولا له علاقة باي شيء، بس الحمد لله اكو ناس تذكرني، الحمد لله. ليش ما عندك مجال؟ هذا غير عيد ميلادك، غير تحضرين روحك، ليش ما عندك مجال؟ وبعدين انت ليش تحكين هيجي؟ ها، ليش تحكين هيجي؟ احكي عدل بالتلمطي، مو انت لعبت روحي. وليش خايبة؟ احكي عدل لا ازرقك بهاي العصة، اخليك شهرين تاكلين ماسخ. هنيالي هنيالة كل من نام وبحضنه خله، وانا على صفح الليل خلصته كله. لا بشرفك، خلصته كله؟ كله خلصته؟ ما خليت منه شوية؟ ها؟ شو القضية؟ ايش مالك خايب؟ مين ما شايف؟ كانت غير تخلي منه شوية، كانت كله تخلصه؟ ها؟ وهذا شعرك، شنو هذا شعرك؟ ولك والله قتلتني بهذا شعرك. هذا شعرك تدري بمن يذكرني؟ يذكرني بالبوبجي، الجندي من يلبس الخوذة هاي مالته مال level 1. كلش وعلي تقول خوذة مال عسكري، مو شعر ضيم.